به. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نعمل رد على العرافة التونسية ذي اللي قالت أنا نحكي في حالة live وقاعدة ما تحسب روحها تحكي مع الأنبياء. أنت تو أنت كامرأة عندك عقل تحكي مع الأنبياء، تحكي مع الأنبياء كيفاش تجي بالتقنية يا بنتي يا بنتي علاش احنا تونس حتهرب في الدرك الأسفل من جهلنا ومن قلة إيماننا. بنتي التقنية شنو تحكي؟ حاول سيدنا يوسف قال لي يا أخي بديت الطيب في العشاء ولا هاو سيدنا إبراهيم، أو سيدنا إبراهيم أشرك ديما إبيه تقييم ولاك بنتي بنتك ولاك بنتي يزي تقييم ولاك. علاش نحن ربي هلكنا وهلكنا سترنا كانوا ما من أمثالك بنتي يزي بنتي يزي تقييم ولاك، تقييم ولاك بنتي. هلكتوها الإسلام وهلكتوها الدين في تونس بنتي يزي بنتي يزي. شنو تحكي مع الأنبياء هذي؟ شنو تحكي مع الأنبياء بنتي يزي؟ تقييم ولاك، تقييم ولاك بنتي يزي. شنو تحكي مع الأنبياء هذي بنتي يزي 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 بنتي يزي بنتي. راهم باش دخلوك الحبس، نبهت عليك يزي. ما عادش تهبطي فيديوهات كيما هكاك، نبهت عليك.